في قلب المدينة المحترقة يظهر مياو البطل. التنين الأحمر يهبط من السماء والنيران تشتعل في كل مكان، لكن مياو ما بيتراجعش، يقف بثبات يواجه اللهب وجها لوجه. يقفز في الهواء، يمسك بقرن التنين يسحبه. إن كنت مع القطة مياو فاضغط إعجابا واشترك واكتب تعليقا جميلا بقوة والشارع كله يهتز. وفي لحظة واحدة يسقط التنين والمدينة تتنفس السلام من جديد. مياو البطل، الأسطورة اللي لا تنكسر.